مرحبا وأهلا وسهلا بك. إذا أول مرة تزورون القناة لا تنسون الاشتراك بها ولا تنسون تفعلون الجرس حتى يوصلكم إشعار أي فيديو جديد أنا أنزله بالقناة. هذا اليوم هنتعلم شلون نسوي كنافة بالمشمش المجفف والجبن. المكونات حنحتاجها عجينة كنافة، وحنحتاج أيضا جبن قشقوان أو جبن اللي نستعمله بالبيتزا، يفضل يكون غير مملح. وحنحتاج أيضا شيرة. الشيرة هنا أنا حطيت بيها قشر برتقال وهيل للطعم. مقادير الشيرة عبارة عن كوب شكر مع نص كوب مي. حنحتاج أيضا مشمش مجفف، هذا الشي اختياري، إذا ما تحبون المشمش مجفف ممكن نستعيض عنه. حنحتاج قطاعة بسكت بالشكل الموجود، وحنحتاج أيضا زبدة مذابة. بالبداية حنخلط الزبد المذاب بعجينة الكنافة بهذا الشكل. نخلط الكنافة بالزبد بهذا الشكل حتى يتوزع الزبد بالتساوي على كافة العجينة. بعد ما خلطناها حطيت أنا هنا الدبسي على النار حتى يسخن شوية. بعدين حطيت الطبقة الأولى من عجينة الكنافة بهذا الشكل. نحط طبقة من الجبن. الجبن هنا حسب الرغبة، ايش قد ما نحب ايش قد ما نحط، هذا الشيء اختياري كذلك. بعد ذلك نحط طبقة من المشمش المجفف، انا قصيتها بهذا الشكل. بعد ذلك ضفت أنا طبقة ثانية من عجينة الكنافة بهذا الشكل. نضغط عليها شوي حتى يتماسك جميع المكونات مع بعض بهذا الشكل. نغطي التبسي حتى تسخن المكونات. بعد شوية نرجع نضغط عليها بالمعلقة حتى تنرص سوية. يفضل ترك التبسي على نار هادئ حتى تتحمص الكنافة على مهل. نقلبها بهذا الشكل وننتظرها تتحمص من الجهتين. هذه الطريقة مفيدة جدا إذا ما كان عندنا فرن، وإذا كان عندنا فرن يفضل نحطها بفرن درجة حرارة 180، ننتظرها حتى تتحمص ونشيلها من النار. بعد ما نشيلها من النار نحط عليها القطر وهي ساخنة بهذا الشكل. نزينها بالمشمش المجفف بهذا الشكل. لا تنسون تسوون اشتراك بالقناة وتسوون لايك للفيديو ومشاركة الفيديو لأصدقائكم إذا عجبكم الفيديو. ورمضان كريم عليكم مرة ثانية، أهلا وسهلا بكم.